سيدي ما مسافر سيدنا تلو يا أخوان وعلى أساسها في بديتي بإذن الله سيناكي ناوتيا لو شاكر خوش الإسلام أنا كنت ما يحكي هسه بإذن الله تعالى إذا بدأت في الأرض هسه إذا كان بإذن الله يدولا سكن زلمة كوري ولا تشمل لو شاكر القرآن بيجي شوف يا ناس ارجعوا إلى كتاب الله وسنة هسه بدي ما يحكي هسه إن شاء الله شو اسمه ناوتيا حكي شندري اسمعيني ما مصاب بس برنتو يكميش في القرآن يقول أنا ما يحكي فيه هسه بإذن الله بس رقية الشريعة القرآن كلمة تسمع تلفونك يجيله لو تقول شيء ما تسمعون ليه وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا دايما ابن كبار جمالي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الخوشة أنا أونيا ليك أونيا يلا خش لي داخل بكل دقيقة أودي لك إلى قدس بعد وصل أول شيء في سليماني تعال زور برا إذا كنت زور رخصة على الفوز دكتور تبي كلمة دكتور إسلامي نعم إسلامي تشارك دكتور تبي خوش أبي أنا والله سريع ما بيه أبد ناوتيا شو اسمه صوت مين تيجي بمشاكل يسعى بإذن إخوة يتسال التوما مسألة مسؤولية. إن شاء الله. أنا شاكر أنا هم تنيمة. لازم يتوبين في العمر فشاكر شيء لكن مسؤول عن مخاصيكم. بس عارف كيف نقول. وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين. ننزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين. لكن بس كذا عم جمالي لا إله إلا الله. محمد رسول الله أكبر. أرجي لك إلى قزز بعد ولا تسوق ما بس هذا الجلسة أوزن أزلكم على الجنوب بس ما صار بالإسلام لا إله إلا الله لا نسلكم يا محمد صلاتك شو يبدأ ليش؟ لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله كما اكثر كما يا رجل انسان أوزنا زي القرآن عندما تريد كيف المال لا تخش خوش إنسان دبنا تودي كي أو مزيد القرآن وما نسمع صوت ساي خدي كي حتى مزيد شنو كياس هذا وش بس فاجش بي فاجش بس بعيد من كل ما يستخدم زادته لا يقول لنا عمك لا في عمك لا في بس تخشي خلي تشوفني ما بيمارك ما تخشي تسمع ما لسان لا والله حتى عمل استشفاء القرآن في دروس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا وفي أخرز ما يحكي اليوم 31 7 2016 هسه باذن الله تعالى طيب انا ما اعرف الشفاء باذن الله تعالى هذه كل الناس يرجع الى كتاب الله وسنه النبي صلى الله عليه وسلم هسه نتكلم ويا اخويا باللغه الكرديه المباركه ما يحكي ابد نهائي هذا بنتنا هسه انت شو اسمه استاذ؟ او بس حافظ بوي ولا يعني سناك ابد السلام عليكم سيدنا نبي تفسير نبي سيدنا نبي حكي كذا حكي متقاوم مدير مدير اول شيء ابد عرفتنا ما ايش عرفتني يقول ابد ما يحكي هسه يتمشى اختي نبي تفسير خلكي كيري السلام عليكم عبد صوتنا نستفيق عليك بشكل عبد الصوت مني ده يخوبكم شوف ما يعيش يصير بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم سيدات والأولاد عبد نبي سيد لك شو اسمه نابي تجيها خلكي كيري عبد وصاكنينا وننزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة بإذن الله تعالى افتح فمك وأنا بإذن قولي خذ بالكوا افتح فمك بإذن الله تعالى احكي بإذن الله تعالى احكي بإذن الله تعالى يا الله يا الله يا الله خش كلمة ديخو بكو يا الله يا ربي سيدا بقرا أو دعاءك قبلي ورنا بدي بإذن رب العالمين أنا أونيا نقرأ أونيا يلا خش كلمة ديخو بكو دقي استنى يا الله يا الله يا الله ديخو شيء بدي برسكا دي خبز السمر يا الله دي زوبا دي خش كلمة نكدي شيء إن شاء الله دي يا الله
ايش تعمل؟ دعاءك كبير وتشيبي بس صبر هذه ياخذ بكل لساني بسم الله الرحمن يا الله يا الله يا الله ياخذ بنك بسم الله الرحمن الرحيم قل اوحي الي انه استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا يهدي الى الرشد فامنا به ولن نشرك بربنا احدا وانه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبه ولا ولدا مشكله من نك قريب نك خبلنك دعاء مهم يا الله يا الله نادي شو نادي اشتغل معي اللهم صل على محمد دين خبلنك ها بس بآيات القرآن يجيب التعقينك دين خبلنك بيجي يا الله يلا بس راجع سوي كم يجي اللهم صل على سيدنا محمد دين خبلنك بسم الله نتسي لك قريب خذ اشرب وتفضل يلا ما سكينك يلا دين خرجوا يلا ما سكينك استغفر الله من رب العالمين استغفر الله بوخا من ابو هم اخوان شوف هذا رب العالمين شفا لك قريب خش انسان سيد كان ام عزي القران كذا ليه تعال انت مشاكل اللهم صل على محمد ليه باخر ايماني قريب اخذ معزي القران اخذ شيء من لقي خذ قبل لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله بليت اخوشا ابدا اخاف انا ما ابو نبي تشهد اللي خبلنك كاجي ده ولا فرد بلا كل كاجي خوش يستان اوش كاجي با ايماني بقول ولا اشتي ما مسجل شيء والله ده هل لك تاسبي ماني بس ما مستا اول شيء تكتك شيء قاعد تقول نو روج زماني كبيره بقول لسه طبيب بتشرح ناجا هذه السلام عليكم أبد أنا مسير بس سينا دكتور شاكر ليش لا لا دكتور السري يقول دكتور السري فاضي زور باشا بقول زور شاكر ناوتشا أبا صوتنيا أختي اليوم 15/3/2017 أختي دكتورة بالمستشفى معي في هسه إن شاء الله دكتور نايشة عزيز دكتور عزيز أبا صوتنيا هسه كشاف لي من سمانو كيف باشا خواجي جان المزار اختي دكتوره بالمستشفى معي صار 9 ايام ردوها فيهم طبيبه بالمستشفى هسه ان شاء الله تبي اليوم 15/3/2017 المزار زي ما قايل دكتوره صوتي ابا لا الموتي جزر استاذ ان شاء الله يا رب اخويا ما نسلف لك لا بيناك بدك شاي كذا اخويا ما نسلف عليك لو شو بدك اخويا شوي الله اكبر سبحان ربنا على وبحمده سبحان ربنا على وبحمده سبحان القدوس رب الملائكة ورسول الوجه الذي خلق وسقط ونصر بحوله وقوته وتبارك الله أحسن الخالقين الله أكبر. دكتور جماهير ما قلت هذا هذا قلت لي دكتور خان بعد تيرا دام دكتور جاب سنة القرآن سنة قوية بخوشي دكتور خستقاني دكتور شيخ هم في عباد وستاش دكتور خان زلكوا تمشى القرآن سنة قوية تمشاكل بسم الله ناو تيا خبيت شو داري هيك عيب الدنيا زلا ليش الدنيا عيب الدنيا هيك عيب الدنيا بس زمان جيلا فعسيس لخستقاني قوت عند المان قاري الدنيا إيش عيب مش قدر نيت نازعني أبى تسريس دكتور خان يا ربي خذ هذه عزيز دكتور عزيز استاكت سوي بالانجليزي سيف بقربان اخويا اشتغل مزار اخويا دم تاني تلقين اخويا مسلم اخويا دكتور جيساني بارك الشيخ ملاك بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اجمل رجل مالك يجري بسم اعوذ بالله من الشيطان عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم 7 شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا بسم الله لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانا دكتورة خالد دبش الأمري يا الله الله أكبر الله أكبر دكتور جان ما قلت داش يقيل خوشيان قربان دكتور جان السلام عليكم قرباني بمبششاني ناوتيا عزيز البنجليزي خسبك برينو خوش إذا داكي خوشيان يلا بهم صلاة إلى سفي غمي صاصب صلي على سيدنا دكتور جان بس جاك داجا ما قربان باك شو بعد تصويرك على خوشيان أوش خبتي سليماني زور برا ذكرت دكتور خوشا دكتور جان خوشا دكتور جان بانجليزي خسبك خذ صورة فيش أم خلقك خسبك آيات طبينا بي طبيكي جوري عن كيسكيا
Thank you very much. You know very good? Yeah. Yeah, thank you very much. I can't speak. Yeah. I was speechless Yes. for 9 days. Thank you very much. Bu hamu jihad sabka shkaitu bu hamu jihad malade beto. To ksheki shlemani. Kuma inshallah salna kala to bne char zakira hadu lama khidmatak. Thank you very much. I'm student of medical. I'm student. Yeah, of thank you very much. medical, Yeah. بس زنك توزع بس الدكتور خان. Now I'm fine. I couldn't speak for 9 Yeah. 9 days, but now I can speak. دكتور يقول أنا كنت ما أتكلم الآن الحين أتكلم اليوم 17 على 15/3/2017 now very very good الإسلام زور باشم yes بس صوت توزع بس Quran. yes Quran شفاء Islam, yeah. oh الإسلام Quran شفاء بلا I believe it. thank you very much I'm Muslim. oh ده مسلمانم And Quran is it's a religion for all humanity, not just for Islam. الله أكبر وش الإسلام سباسي دكتور خان لكن كبنجيزي بهم جاي مساكين القرآن شفاء ما أشوف بس ما قليل يا الله 1 2 قل الله هل صلي على النبي اللهم صل على محمد. كيف كان جاي ماما؟ من الطفولة ما يسمعون شو اسمها؟ عشان يسمع ان شاء الله. اورو يسلكوي هاشي ما زالوا زوجة كانوا رجالية هسه ان شاء الله. يجي يا والشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. القرآن معجزة يرجع إلى كتاب الله وسنة النبي والعالم. حسب الدعم يتقول ما يسمع أخراج وأكبر شخص يطيب بإذن الله. جاء الفرد يا الله يا الله شاف يا الله يا أيها الناس قد جاءكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. أو بسبي هالشي وزعلوا جنب ذكر لنا حساب اسمي إخوان سنة ترى. شوف هسه تبيش بإذن الله تعالى. ارجعوا يا العالم إلى القرآن وهذا القرآن معجزاني ما شريعات. خوش يستاهل شفاء بس خويا من الزيمة. خلقت شان ورينا قربان ورينا هسه بنتنا لما داري كرنا استاذ شاكر يجيبكم معجزة القرآن. أنا معجزة مني القرآن معجزة لا تقول الشيخ علي عندي كرامات. أنا ما عندي كرامات. الكرامات القرآن هو معجزة. القرآن هو الدستور لكل العالم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وإذا مرضت فهو يشفين. وإذا مرضت فهو يشفين. وإذا مرضت فهو يشفين. يا رب أنت الشافي أنت العظيم أنت الجبار أنت المتكبر أنت السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. اشفي بنتنا شو اسمها؟ السليم يا طيب ان شاء الله انزل لي بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله اسمع لنا الله اكبر علي صوتك قل يا الله 1 2 3 ماما مابا يلا يا جماعه كلنا خلينا نصلي على النبي. اللهم صل على سيدنا قل 1 2 شو اسمك؟ الله اكبر الله معزي القران الفيروز وصلى الله على سيدنا ماما ابو قاسم والله اكبر الله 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 الله. ارجعوا يا العالم الى القران والسنه وصلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمه الله. قل الله 1 2 والسلام عليكم ورحمه الله. اول مره عبد ما يحكي وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. يا رب إخوان استغفر يا ناس يكون شرع الله ويشفينا من الطفولة ما يأتي. يا الله أنت الشافي وأنا السبب. قل الله هل صلي على النبي اللهم صل على محمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. قل الله أول مرة يسمع اي والله الصيام من مكان جاي اي مكان جاي صراحه جديد في يومها وسه بارك الله فرحان ما عرفت كان ما يحكي ابد والله والله اول مره الله اكبر اللهم صل على سيدنا الى كتاب الله اللهم صل اللهم صل وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.